ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تخاطلتي مدبات فنقل إيري ميديا كما يتحضروا نلوم قدام 24 تري بقدام ما تحست مدبات قريبا لخو نمكتالكم بخبري عدم سنع مكتال كبرات تخاطلتي بتي قدامين ريا قداس زعبامس انفلم سرعات بالتقنا حوعات سراوي تقراين قبل علي كينات كوفتو ينكساقص اللوز بالقويات كابت مالا أماسيو نمحبراو مراقبيتات يعلقلقو يركبالو بمسرة جم كراكور نشرعت بالتقنا جزر قحوة زلو حبريتا تمالي مونغك زياوي ممحدار كلل تقراين لعلوت وطهدراوان أزستي ناي كلل تقراي كتاو ركبات كمز تقايده أبتو ركباتكا وطهدراوان أزستي كلل تقراي ني جنرال تادس ورده كل أمراجات بسلماو من قدي كم فتنو سرعات بالتقنا كسمع سلزيكاله معراب تقراي تفاناقيلو زركب زولو هزب تقراي أبتو زولو مريت كوف كبلاي كالني حيزنايو قدن معراب تقراي كنابتو ينازبل قوامهم كم زسمعو أبز حبريتاتات دحر متكاس إزقا سراوي تقراي اتخي كايدو زقني مدلوات معراب تقراي نمتكاع كمود من قد حيزو ينكساقس كم زولو زاري زبل أبز صحفاتهم تغيشو من قليتهم يركب له بترقاقام قوان سرعات بالتقنا سراوي تقراين حوحاتن قبل علي كوينات كوفتو دوليم زبل كستات كقرب تنح النيرون أوشت مريت سودان تركب أرم 7 زتفلالي من كسغاسات يكايد كمزلون حادة كابتي كوراكور نايسرعات بالتقنا كبدوم حقيفهم زن كساغسبو زلو كونتاتن زسمعو زلو أوياتنيو إذا أبمنقو حوحاتن كمون سرعات بالتقنان تفتيرو زركب زلو أفلالاي بسممع بريتوريا كفتح كم زيكل أب حد مدام دمتا تبتحي ركبالو زغتل كونتات كمت كوراكور نغلباتن نايسرعات بالتقنا زبلو سراوي تقراي متكعتات مكياد نمعراب تقراي كمول سديو ولا سرعات بالتقنا نتاو عريدو زركب زلو زتفلالي حيلي نايكل الامحرة كاوب موتا نتفرقلتي معراب تقراي نجزاو محدار كلل تقراي نمعراب تقراي كركبيو نجزاو زقدف حتى يقوون أزيز سمع زلو آوياتن أوتانكن حوحاتن سراوي تقراي قبل على سرعات بالتقنا فتيرو مزلو فرحن رعدن كتفلت ايد شجرن كبرات غضاتلتي نابتي كلاين ريا قداس زعبامس انسجر كساب حجي كاب حلمو زي تبارابره بعل سلطان ناي سرعات بالتقنا امباسادر دينا مفتي ابزت فلالي اغاطاميتات نبحرن افدق بحرن نورب حسب زملكت አካታ አዝቆነ መግለጽታት ከዘርገህ ጸኒሕናሎን ዲና ሙፍቲ አቀዲሙ ዝበሎ ስለዘይ ዝክሮ ትማልኻ ካሊል ክዛረብ ተኻታቲልናን ተዓዚምናን ንርከባለና ዲና ሙፍቲ ዝሓለፈ ሰለስተ ሶማት ኢትዮጵያ ንዓመታ ጥምቀትን በዓል ልደትን ኣብ ኣፍ ደገ ባሕርን ወደብ ዓሰብን ግድን ክትጽምብሎን ክተብዖን ያክብል አካታ መግለጽታት ድሕር መሃቢዮ ትማልኻ ኢትዮጵያ ንባሕርን ኣፍ ደገ ባሕርን ተካይዱ ዘላ ምንቅስቓስ بسلماوي منجدن زرربن نكلت تزبطاتن هاجراتن زربحك خونزلو إثيوبيا خانزيت سرحلون تزاراربولون الله كبليو حبريتا هيبو زركب زلو ناي دينا مفتي ناي سرعات بالتقنا قداي موداتا زبهالي بولون ازوم سبات زيوم عقم رخيبنا كبلو خلو إثيوبيا قدم بحرن أفدق بحرن بحايلي كتم لسيانا بولو نزبي إثيوبيا يدناقرو عامتات أبسئنولو حركاتات أبزبتحم قوانكا نبحرن أفدق بحرن نايكايدو من قسغاس بسلماوي منجدن زربني نابلو تغمتيلوم نام محبراوي مراقبيتات مجيم كزاربو كنتاب حفرات زبوهالي بلومن دينا مفتي أوشتي سلسة سومنات لكع كم نفحيتو حبرن ملكعون النغير نعاد حدز واقع حبريتاتات إزرقحالو اتي هياو نقرقن دينا مفتي كساب حجي أب حلمي نبر مهلاويو يزارب أيزارب بحيلي يمتا أيمتا نودب عصب يكون أفدق بحري سدر مريتنا إيرترا كم زي رخبو لعلينا نسيفولتو إذن أسرعات بالتقنا مرقتن مقلتيتاتن نحاد حدز واقع زمولكتو حدا نقر انتدهاليو منقستي كم منقستي سبسلطان كم سبسلطان أبتهاجر أفوت أمودكتن عقل صبتن ستيمو مهلاويو
كبرات تغطلتي ناب سالسين ريزعبا نسجر تمالي سرعات بالتقنا لك كنتي مسلا بوتات بزيت اسمخات ارر بزي زوريا خاشنن زبال ناي حبرات امارات عرب تشيك ريبابليك ناي موروكو كمون ناي روسيا نفرتو كيناتن كيلاتاتن تلقيحون عديمون اب سمايات إثيوبيا زتفلالي وتهدراو مرئيت كايت تخاتاتيلان تعزيمنان نركبالنا بتوسخون اجي زكايات زولو كم زعينت وتهدراوي مرئيت المنوران نزغتل 4 معالتات كقتل مخانو وقعو مراقبيتات ناي سرعات بلتقنا مزو قداي تتحيزو ابات زرقيحهم يركب اللو اذا تزرقيح زركب زولو سلطات ناي برهان جلان عشان مرحي إثيوبيا ابي احمدن نبزعات إثيوبيا الزرارب كوينو يركبالو برهان جلاب تحتي عشان مرحي إثيوبيا ابي احمد اب نفاري تشغيلو وقعك عقب اليوم اب تسألتات زرايو إذا خاني إثيوبياويان ابتا غراغات يمزركب زلو محبر قطواوي كلولاو اتا اب سلطان زركب زلو سرعاتن لعلوت وتهدراوين اززتن سب سلطاناتن نايت حزبي زخونه يكون نجر كمزي يقدسهم نسوم اب نفرت مسكالن اب سمايات سلطاتهم درونات كسالن سرحان سلازخال تراي كل إثيوبياوي تاجيبو بزعبا درون كم حاسب غيرهم يم حاسبو ازغن فوصم ودكاتيو إثيوبيا نابزغف عزق تحسم تودق الله زبل ريتون وغسان ناب سرعت بلصقنا يقرب الله ابزت مال تقايد زركب زلو كم زعينت وتهدراوي مريد اوز نبران فرتي زبجحا ناي حبرات امارات عرب كخونان كلو ناي روسيان تشيك ريبابليكن موروكونون تساتيفن يركب الله بلصقنا كم زين عينت نغرات تلقحكا مليون دولارات نزتفلالي كيلاتات غنزب كفيل كامجغا اب سمايات إثيوبيا كم زعينت مرئيت مسرح ناي ودكات كويني زركب سرعات بلصقنا از حج زي كايد زلو بمخنيات 9 عامت ممسرات حيل اير ناي تهاجريلو زي كايد زلو مدب نخلته مخنياتاتيو اتقداماي إثيوبيا حيل اللوا إثيوبيا دلديلا ناب إيرترا يكون كال غرباب تهاجرات بروباغندا محلاف كخونن كلو اتقالايكا لمحبرسب عالم إثيوبيا جينا بهيوت الله اي متتن زعينتو ملختات محلافيو اتعقتات جن نسيكونن إثيوبيا انفيجن تتقيلوا لوم دجواح تلقت بالجل هجريا وطبعا ملو بملو مويتون تراخيمون ابز تفلالي كللات نايت هاجر كويناتن ورا كويناتن نجيسو كللات ناي إثيوبيا كابي إثيوبيا تنتيلن نايبين هاجر نمخان دليتات حديرن بواقع كنكساغسا نعزوالنا زيات تمثل هاجر إثيوبيا عشان مرحي نايت هاجر وتهدراو ازازي حلاف هايلاير بدرونات مسلطاتهم اب سمايات لسته سرحت راي تمالي وقعك عنا بلو كسحقون كحقوسن تراي مالو ازوم ناي بيتي موال هتانات ناي سرعات بلصقنا سو سلطانات غدايوم موداتا زبالي بلون حدا نجر نطور كوينو زركب زلو ازت مالا إثيوبيا تخايدو زركب زلو كم زعينت مرئيت حيلاير نتي سرعات بلصقنا زي كايد زلو مرئيت زي كونه اتصبصاباتن جيناتاتن زوچو زلو ناي حبرات امارات عرب نفرتي كندي تساتيفن ناي روسيا كندي مصينا تباليو صبصابات زسرح زلو سلازي لكع كمتي امنتوي زتقسكو بهيلن مسلان بزي اسمخات صرر بزي زوريا خاشنن غدايو نزيز مسل ناي إثيوبيا غداي موداتا زبالي بلون كبرات تغطلتي ناب رابعين ناي موداتا نوري زعبا نسجر بلصقنا كم زعينت ناي حيل اير زتفلالي مدبات مناكاده كاب إثيوبيا كاب زتفلالي منجتات حدا ازي زجر محبريتات يزرغحلو از زرغح زله حبريتاقا زحلف 12 معلتات كلته سرعات ناي تشاينان حنت سرعات ناي اسرائيل مليونات دولارات زواج اندرونات تحمشيشنن اسراتن طفيو يركب كم زليو نزو قدا زملكت تزرغح زركب زلو سفيح صبصاب كم زلو بقطتا نابخم كبله دقيمه سماي مكتال حبريتا اوشت 10 معلتات 3 درونات بلصقنا تحمشيشن كافل فلات دبر زيتي حيل ايرن وتهدراو كوماندن مكلغال هاجرن زترق بحبريتا نسودان ابزواسن اب جنبار معراب تግራይ كساب حجي 3 درونات بلصقنا تحمشن الله كساب على 7 درونات بلصقنا 400 غزي اب لعل تግራይ بفلاي دما 36 غزي اب لعل ارم 7 بتوسخ دما اوشت سودان بمتاو اب لعل معقبيتا دركب سودان حزبي ليتن قطرن وتهدراو داساس كمز جبرايو ابز كيدي بعلت 25 ناب 26 تحساس 2018 باقوات إثيوبيا زوجح
ዋንነተን ናይ ሕቡራት ኢማራት ዓረብ ዝኾና ብቻይናውያን ክኢላታት ዝተዋፈራ ክልተ ሊንግሎንግ ድሮናት ኣብ መንጎ ሕሙራን በረኸትን ከምኡውን ኣብ ምድረገነት ምስ ሙሉዕ ዕጥቀን ተሓምሽሸን ኣለዋ እቶም ድሮናት ምስ ወደቓ ሽዑ ንሽዑ መንግስቲ ኣብይ ናብቲ ከባቢታት ገዚፍ ወተሃደራዊ ሓይሊ ብምውፋር ንስብርባራት ኣርዩ ብምስጢር ናብ ደብረ ዘይት ሓይሊ ኣየር ኣጊዒዙ ኣብ ውሽጢ ሃንገራትዩ ብምንታይ ከም ዝወደቓ መርመራታት የካይድ ኣሎ ኣብ ከይዲ መርመራ ኣብ ዋደቓ ዘን ክልተ ድሮናት ብልጽግና ካብ ዊንግሎንግ ንላዕሊ ክባርን ጥሬት ዘለዋ ስራሓት እስራኤል ዝኾነት ሓንቲ ድሮኑ ምስ ካልኦት ድሮናት ናብቲ ከባቢ ብምውፋር ጽዑቕን ተኸታታልን ዳህሳስ ከካይድ ከኒዩ ብዕለት 7 ጥሪ 2018 ኣብ ቀጻጽራ ኢትዮጵያ ኣጋምሸት ግን ኩለን ምሳኣስ ነብራ ዊንግሎንግ ሬይንቦ ድሮናት ካብ ምዕራብ ትግራይ ውሽጢ ሱዳን ናብ ከባቢታት ሽረን መቐለን ክምለሳ እታ ሓንቲ ንበይና ዝኾነት ስራሓት እስራኤል ናይ ሰርቪላንስ ዶት ማለት እውን ስራሓት IRS እተተሓባብር ዝነበረ ድሮን ሃልዋታ ይጠፍእ ብድሕሪኡ ኣብቲ መወዳእታ ዝነበረትሉ ከባቢ ኣብ ደቡብ ሱዳን ምዕራብ ትግራይ ከም ዝተሓምሸሸ ተፈሊጡ ሽዑ ንሽዑ ድማ ጀነራል ብልጽግና ዝመርሖ ብሄሊኮፕተራት ዝተሓገዘ ብብዝሒ መካይን ናብቲ ሓይሊ ዝወደቐትሉ ከባቢ ዋፊሮ ከምቲ ዝሓለፈ እቲ ስብርባር ክእከብ ሃሰው ክብል ሓዲሩ ኮይኑ ግን እታ ድሮን ሙሉእ ብምሉእ ስለ ዝተሓምሸሸት ዝረብሕ ስብርባር ኣቕሓ ከም ዘይተረኽበዩ ካብ ደብረ ዘይቲ ዝመፀ ሓበሬታ ኣረጋጊጹ ኣብ ዋደቓ ዘን ድሮናት ብዝምልከት ኣብ ደንበ ብልጽግናን ተሓባበርቱን ክኢላታት ኢማራትን ቻይናን ስጡም ምስጢራዊ መርመራታት ዝቐጸለ ክኸውን እንከሎ ክሳብ ሕጂ ጭቡጥ መረዳእታ ክረኽቡ ዋላ እንተዘይከኣሉ ኣብ ክልተ ግምታት ተመዋቒሎም ከም ዘለዉ ካብ ወተሃደራዊ ኮማንድ ምክልኻል ሃገር ዝተረኽበ ሓበሬታ ገሊጹ ፍርቆም ብኣርሚ ሰብዓ ወይ ብሱዳን ጃም ተጌረኒ ክወድቃ ክኢሉ ክብሉ ከለዉ ብወገን ካልኦት ድማ ከምቲ ኣብ ቤንሻንጉል ኣብ መዋፈሪ ናይ RSF ጀነራል ደጋሎ ዝተወቅዐ ብግብፂ ወይ ብስዑድ ዓረብ ንጥቃዕ ኣለና እምበር ሱዳን ኮነ ኣርሚ ሰብዓ እዚ ዓቕሚ የብሎምን ዝብል ቋም የስምዑ ከም ዘለዉ ይተሓቢሩ ቀደም ክብል ኣብ ውሽጢ ኤርትራ ብሸነኽ ብሬ ዝወደቓ ድሮናት ሓዊስካ ኣብዚ ቀረባ ዝወደቓ ድሮናት ብልጽግና 4 በፂሐን ይርከባ ኣለዋ ድሕሪ ኣብ 30 ጥሪ ዝተሓምሸሸት እታ ወሳኒት ስራሓት እስራኤል ዝኾነ ድሮን ብልጽግና መርመራን ምፅራይን ክሳብ ዝገብር ካብዚ ዝሓለፈ ሰሙን ናብ ትግራይ ብፍላይ ናብ ምዕራብ ትግራይ ኮነ ከባቢ ሱዳን ዝገብሮ ዝነበረ ተኸታታሊ ዳህሳስ ድሮናት ጠጠው ኣቢሎ ጠመተ ምውፋር ድሮናቱ ኣብ ክልል ኣምሓራን ኦሮምያን ገይሩ ከም ዘለዩ እዞም ፍልፍላት ሓቢሮም ክቡራት ተኸታተልቲ እዚ ሓበሬታ ከምዚ ከንብቦ ዝጸናሕኩ ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢታት ብሰፊሕ ተዘርጊሑ ዝርከብ ዘለዩ ስርዓት ብልጽግና ኣብ ውሽጢ 12 መዓልታት 3 ድሮናቱ ኣሰራተን ጠፊኡ ተሓምሽሸን ይርከብ ኣለዋ እዚ ኸኣ ልክዕ ከምቲ ብግንባር ቡሬ ንሓይልታት ምክልኻል ኤርትራን ህዝብን መንግስትን ኤርትራ ንምፍታን ዝሰደደን ድሮናት ብኦቢለን ኣሰራተን ዝጠፈ እዘን ሰለስተ እውን ኣሰረን ስዒበን ይርከብ ኣለዋ ብልጽግና ብድሮንን ሓይሊ ኣየርን ኣብ ዝለዓለ ብቕዓትን ደረጃን ኣለኹ እናበለ ዝገብሮ ዘሎ ዕብዳንን ሃተፍተፍን ሕልሚ እንተዘይኮይኑ ኣብ ባይታ ግን ዋላ ሓንቲ ነገር ዘፍረየ የለን እኳ ደኣ ብልጽግና ነታ ኣብ ክልል ኣምሓራ ዝካየድ ዘሎ ኩናት ንዘጋጠሞ ዓበይቲ ስዕረታት ንምድባስ ዘዋፈረን ድሮናት ኣብ ክንዲ ንፋኖ ንሰራዊትን ምልሻታትን ኩሎም ምጻኢና ተኸታቲልናን ተዓዚብና ነርና ናይ ኢትዮጵያ ጉዳይ ብፍላይካ ናይ ምክልኻል ናይቲ ሃገር ኣብ ከምዚ ዓይነት ዓበይቲ ሓደጋታት ወዲቑ ይርከብ ኣሎ እቲ ዝዓበየ ጉዳይ ናይ ኢትዮጵያን ናይ ስርዓት ብልጽግናን ብምስጢር ዝካየድ ርክባትን ዝወፅእ ጸብጻባትን ገምጋማትን ናብ ማሕበራዊ መራኸቢታት ክወፅእን ክዘርጋሕን ደቓይቕ ዘይወስደሉ ምዃኑ እዩ ንብልጽግና ውድሆታት ኮይንዎ ዝርከብ ዘለኻ እዚ ጉዳይ እዚዩ ኣብይ ኣሕመድ ኣብ 3 ኣጋጣሚታት ንወተሃደራውያን ኣዘዝቶ ሰበስልጣናቱ ኣጠንቂቑ ነይሩ ካብ ውሽጥና ንሻዕብያን ካልኦት ኣካላትን ምስጢርን ሓበሬታን ይሕሊፎም ዝብለው ነዞም ሰባት እዚኦም ኣብ ዝረኸብኩሉ እዋን ኣብ ቅድሚ ህዝቢ ብስልኪ ክሓንቆም ይኽብል ዝሕለፎ መጠንቀቕታ ክሳብ ሕጂ ሰማዒ ክረክብ ኣይከኣለን እቲ ብምስጢር ዘካየድ ርክባትካ ናብ ማሕበራዊ መራኸቢታት ምምጻእ ብከምዚ ዓይነት ኣገባብ ክንረኽቦን ክንዘርግሖን ክኢልና ንርከብ ኣለና ክቡራት ተኸታተልቲ ፈንቅል ኤሪ ሜድያ ንሎማ ኣዳልየ ዝነበርኩ እዋናውን ኣገደስትን ዛዕባታትን ዜናታትን እዚ ክትከታተልዎ ዝፀናሕኩም እዩ ዝመስል ነይሩ ኣብ ናይ ምሸት ብካልእ መደባት ክሳብ እንራኸብ ሰላም ወሰናይ ኣብ ዘለኹሞ ብርኹም መዓልቲ ደቅሬም ፈንቅል ኤሪ ሜድያ